تدري بحالي. ما سألت عندي. السلام عليكم احبتي المشاهدين المتابعين، نحن الان في حلاقه ثورة عاشوراء، وانتم كلكم وازيدكم شاف هذه الحلاقة، ونلتقي بالحلاق الماهر ان شاء الله. اسم حضرتك؟ ابو مسرة، امجد. امجد، والنعم منك. والنعم منك. امجد، فكرة جميلة وعاشت ايدك. سولف لنا شلون انجزت هاي الفكرة؟ والله الفكرة اتت يعني من خلال الاعتصام يعني وثوره عاشوراء مستمرة، فقلنا بعد احنا حلاقين وقلنا خلي ديمومه الاستمرار الاعتصام، فافتتحنا الحلاقة. كم يوم صار لك هنا؟ والله صار لي تقريبا 3 ايام. يعني هذا هسه الانجاز بجهود ذاتية لو؟ الذاتيه، والله ناس الخيرين والحمد لله. مشترك. إيه، تبرع مشترك، وفضل الله سبحانه وتعالى افتتحت هاي الحلاقة، حلاقه ثورة عاشوراء. بيش ساعة تبدي وبيش ساعة تنتهي؟ يعني نبدي من ساعة يعني من العصر تقريبا للحد. يعني من 3 نقول؟ من 3 تقريبا لل1 بالليل، ل 12. الاقبال شلون الاقبال؟ الاقبال ما شاء الله، والكادر يعني يعني مو ثابت. يتغير؟ لا يتغير، اكو وايد يعني حلاقين هنا معتصمين، واكو بيهم يعني يجون عندهم وقفه، يعني يجي هنا للخضراء للمجلس النواب ويساعدنا يشارك. وفق احد الحلاقين. اهلا وسهلا ومرحبا. اسم؟ عزيزي علي صباح. والنعم منك. الله. فكرة جميلة وعاشت ايدك على هاي الفكرة الحلوة. الله يحفظك، الله يسلمك. اريد توصل لنا فد فكرة للشعب العراقي، شنو هاي، شلون يعني جتك هاي الفكرة وشلون انجزت؟ من منطلق التضحية ومن منطلق الشجاعة ومن منطلق الاصلاح، من منطلق التضحية التي وصانا بها سماحة السيد القائد مقتدى الصدر، اللي هي تكون جهود معطاة لجميع الشعب العراقي. لو تلاحظ استاذ، هنا يجيني من جميع اطياف الشعب العراقي، ما اعرفه من يام، مجرد بانه دخل مسيره الاصلاح التي دعا لها سماحة السيد القائد مجاهد مقتدى الصدر عزه الله. عافية كبارهم، عافية صغارهم، عافية الواص بعد قولها، عافية كبارهم يستاهلون وعلي يستاهلون بعد، عافية صغار، عافية الواص، اي وعافية بثانيهم، ثانيهم بعد مكاني، عافية بثانيهم، ثاني بعد، اي فوق من الحق ياخذ لوطك يرجع ببشاره، يعبر للنار بن الكرار بن السطارة.